الناس اللي كانوا تيقارنوا النصيري مع حمد الله، واش من نيتكم؟ الفرق باين، لا في السرعة لا في المهارات لا في الخبرة لا في الانسجام. وكيف ما شفتوا وليد الركراكي عطى فرصة لحمد الله، ولكن حمد الله راه كان ثقيل وكان ما كيستوعبش الكره مزيان وما كانش كيقدر يراوغ الدفاع ديال كندا. وبان المستوى ديالو انه المستوى ديالو راه ديال الدوري السعودي، راه حاجة باينة. في حين ان نصيري راه حيح الماتش ديال كندا، راه حيح ديال بصح وبين لينا. وال assist اللي عطاه في الدقيقة الاخيرة اللي عطاه الحمد الله راه assist ديال الحريفيه، راه ديال الكويريه ديال اوروبا، راه ماشي داكشي اللي كتعرفه. ولكن للاسف حمد الله ما عرفش يتعامل مع الكره بتاتا، وبين على انه الركراكي دار الخطر للشعب. انا بالنسبة ليا مع احتراماتي لكل الحمد الله، انا بالنسبة ليا شديره خصو ياخذ الحق ديالو في الماتشات المقبلة، خاصو ياخذ الحق ديالو، هادشي اللي كاين. وفي الاخير.